البنات، كدايرين لاباس عليكم؟ احوالكم اموركم بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه. مرحبا بكم في فيديو جديد بوصفه جديده. والبنات اللي اول مره دخل القناه ديالي او دخلوا القناه ديالي، كنتمنى انكم تشتركوا في القناه، تضغطوا على الزر الاحمر سبسكرايب او ابوني وتفعلوا الجرس. الاختيار الاول تفعلوا الجرس وديروا لي لايك البنات. بالنسبه اليوم كما قلت لكم اقتراح ديالنا اليوم هو الزعلوك، طريقه لي مغايره، الزعلوك مشوي، فهمتوا؟ ودرت معكم واحد العصير اللي هو منعش اقتصادي ولذيذ وكيحيد العطش، كيبرد. عصير بالحامض، شي حاجه ليا سهله في المتناول الجميع. ونبداو قبل ما ندخلوا المكونات الوصفه. نبداو فيديو ديالنا بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله على بركه الله. اول حاجه البنات خديت هنايا الدنجال. بالنسبه للبنات ما تقيدوش بهاد الكميه هذه، كما كنقول لكم نتوما بغيتو تزيدوا ليها بغيتو تنقصوا. المهم عندي هنا حبه مطيشه، حبه طماطم، جوج حبه، ثلاثه ديال الحبات ديال الفلفل، جوج اخضر وحده حمراء. والدنجال درت هنايا ربعه دنجلات مغسولين ونقيين، مغسولين مزيان. والبنات انا اخترت هاد الدنجال هذا اللي صغير، ساهل دغيا كيتشوى. هاد الصغير هذا احسن من هذاك اللي كيكون الحجم ديالو كبير. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ ما كما قلت لكم ما تقيدوش بهاد المكونات، بهاد الكميه هذه. بغيتو تضاعفوا بغيتو تنقصوا. اول حاجه البنات انا خديت المشوات شويه هذيك ديال الكباب هذه، اولا عندكم ديك الصفيحه المدوره اللي كتحط فوق البوطه ديروها. المهم انا درت هذه. وغنحط هنايا غنحط الدنجال يتشوى. راه دغيا البنات ما تغفلوش عليه، راه دغيا كيتشوى. بحكم انه هو صغير، الحجم ديالو صغير، دغيا كيتشوى، فهمتوني؟ وغادي نخليه هنايا حتى يتشوى مزيان. ونبقى مقابله، نبقى نحرك كل جهه ونحرك فيها، فهمت؟ نحرك من هاد الجهه هادي، نحرك من هاد الجهه هادي، فهمتوني؟ كما كتلاحظوا البنات دغيا. وكان البلاصه اللي كنشوفها ما تشواش كنبقى نحركو ونقلبو هنا وهنا. وهنا البنات مواجده واحد البلاستيك نقيه. الدنجه اللي شويتو كنخشى نيشان بديك البلاستيكه باش تعرقنا، باش الغشا او الغشاء نيت ديال الدنجل يتحيد لنا دغيا، ما تجيناش صعيبه. وفنا درت ثاني الفلفله وحتى حبه الطماطم. على فكره البنات الا بغيتو تدخلوهم للفران ياك غتمس، تدخلوهمش بالماء ديالهم، تقطروا مزيان وتمسحهم. وديك الساعه خشيو ديرهم بالزيت وديروهم في الفران طاوه. وديك الساعه كيجيو بحال المشوي، ولكن صراحه بهاد الطريقه احسن. وبغيت نتقسم معكم هنايا عصير اللي كما قلت لكم، عصير ديال الحامض. بنات هنايا درت جوج حبات ديال التفاح، ودرت جوج ورق ديال النعناع. الورقه ديال النعناع كيجي العصير خطير. ودرت ملعقه كبيره من المركز ديال الحامض اللي ديجا درتكم عليه. وان شاء الله قيد الحامض ان شاء الله غادي نتقاسموا معكم. وهنايا درت باش تطحن لي. بالنسبه للبنات الماء، انا درت هنايا نص لتر ديال الماء بارد، غنطحنوا مزيان. واحد الحاجه البنات، بغيتو تخليو تصفيوه ما بغيتوش، المهم اصلا من احسن يتصفى، باش ما تبقاش كما شفتوا. التفاح درتو بقشور ديالو، فهمتوني؟ التفاح درتو بقشور ديالو، يعني من احسن تجيب تكون مصفات اللي كنصفيو بها هكايا، غنصفيو وكيتعزل هذاك القشور ديال التفاح كيتعزلوا، وكنغشوه في الثلاجه حتى كيبرد. وبالنسبه للبنات كما كتشوفوا كملت شويه كلشي، فلفله، دنجال، مطيشه، ياك شويتهم كاملين. وراه دغيا ساهل، حيت كنخشيوه في ديك البلاستيكه كيعرقوا، ودغيا ديك القشره ديالو دغيا كتحيد، فهمتوني؟ ياك وها كما كتلاحظوا الدنجال عرفتي ما كيجيش صعيب، دغيا كيتحيد له القشره ديالو.
وهنا البنات كاين اللي كيغسل الفلفله، انا ما غاديش نغسلها، كنخليها هكا باش قلتلك كيبقى لي الذوق ديال الفلفله كم شويه، حتى اصلا انا مشيت غسلتيها صافي ما كتبقاش مره نهائيا الفوائد ديالها. الساهل دغيا حيتاش كيما دخلناها هكا في بلاستيكه تعرق راه دغيا دغيا ما كيجينيش برا نهائيا صعيب. حتى كما كتلاحظوا حتى حبه ديال الطماطم حتى هي دغيا دغيا. وهنا البنات كنقطعوا تقطع هكا يعني حتى في التمعاس ما كيجونيش مره نهائيا صح، حيت اصلا كلشي طايب فهمتوني. كنمعسو فوق تما. وهنا البنات بالنسبه للتوابل اللي نضيف انايا التوابل، ندير ملعقه صغيره من الملح، ملعقه صغيره من فلفل احمر، ملعقه صغيره من البزار اي الفلفل الاسود، والكركم اي الخرقوم، ملعقه صغيره من الكمون ياكو، وملعقه صغيره من السكنجبير. وغندي نضيف حتى القزبر يابس. والبنات هنا راه واحد الحاجه اخرى بلي راه حكيت جوج فصاد ديال الثوم حتى حكيتهم. وهنا البنات تضيف فيه حتى قزبر ومعنوس، انا راه نسيتو صافي. هنا نرجعو فوق البطليه مهيله غير باش نمعسوه وتدخلنا ديك التوابل تدخلنا في هاد الخضر هادو، حيت اصلا كلشي طايب فهمتوني. حيت تمعسو باش كيجي معلق، كيجي لذيذ البنات، لذيذ الطريقه اللي هي صحيه ما فيهاش حتى كاين اللي هذا كيسلق الدنجال وهذا، يعني اي حاجه تسلقتها صافي كتمشي لها فوائد ديالها. وهذا هو الشكل ديالنا النهائي ديال الطبق ديالنا. كما كتلاحظوا الزعتر كيجي معلق، كيجي لذيذ البنات، وفيه المذاق ديال الشواء اللي هي غزاله لذيذ. وكما لاحظتوا راه ساهل التحضير، دغيا توجديه. بالنسبه للعصير حتى هو كيجي منعش غزال ولذيذ. المهم كتكون الوصفه ديالي ممكن اعجابكم، ما تنساونيش بلي لايك والتعليق ديالكم زوينين البنات، كثر ليا من لايكات الله يعطيكم الستر، فضلا وليس امرا. وجربوا هاد الاكلات اللي هي بسيطه واقتصاديه. وهذا كما قلت لكم هذا هو العصير ديالنا، وما تنساونيش من لايكات. والسلام عليكم.